إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في بئر العميم حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل والقيامة قريب والحاكم رب جليل ويقول آدم صفي الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول نوح نبي الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول سليمان حكمة الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله عليه السلام يا ربنا نفسي نفسي ويقول نبينا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي يا رب أمتي يا رب أمتي ويقول جبار جل جلاله وهم نبال عباد